اقوى. طيب. وانا ما شقفة، ما بلعب تحديات سهلة. طيب. المهم التحدي، شايفين هاي الدجاجة؟ عرفت هاي الدجاجة بدنا نحطها هون. ايوه. ونصير نمشي نحن. رح تغمض عيونها هي، ونحن رح نحط هدول، وهي رح تيجي تصير تضربنا، واللي اخر واحد بيطلع من الغرفة، اللي اخر واحد بيطلع من الغرفة هو بيكسب $200. يلا خلينا نبلش، ما بدناش نطول كثير بالحكي، بس قبل ما نبلش ما تنسوا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وما تنسوا اللايكات لحتى يطلع الفيديو. ما ضل لنا شيء لحتى نوصل 4 مليون. صحيح، قربنا على 4 مليون، يلا شدوا الهمة، يلا خلينا نبلش. يلا تعال نوزع الدجاجات. امسك. هدول الي. يلا. أنا كمان بدي وحدة. أنا حأنطركم بس حمودي افتحها وبابا افتحها. أنا بدي أغمض وأعد لل10 وما تتحركوا، وكل واحد يتخبى محل. 1. يلا يلا كل واحد يروح. 2. أنا رح أضلني قاعدة وما أتحرك أبدا عشان أنا آخذ $200. 3. أنا بدي أوقف هون وما بدي أطلع ولا نفس عشان أنا بدي أربح $100 وما آكل ضرب. خليهن هن بطيخ يكسر بعضه. 4. هلا بفرجيك يا خالو احمد، هلا بفرجيك. مفكر حالك رح تغلبني؟ انا هاي اللعبة بعرف العبها كثير منيح. انا عندي خطه كثير قوية رح اخليه يخسر ويطلع برا هلا. 5. شو؟ انت بدك تغلبني؟ طيب طيب خليك خليك. شوفوا انا شو رح اعمل. رح اعمل خطه بس ما تقولوا له. شايفين هدول؟ رح اشيل الزمور منها. بصير امشي عادي. 6، 7، 8، 9، 10. يلا أنا إجيت. يلا. الحمد لله الحمد لله ما قدرت تكمشني، عشوي كانت رح تكمشني. والله صوته هذا الإشاط بهري هري، أنا كثير خفت. يي جاي لعندي جاي لعندي. والله يا جماعة أنا بصراحة شاكك فيها إنها هي تكون شافتني، بس أنا لأنه أنا أبوها ما حبت تضربني. شاطرة ماشي شاطرة. ها كمشتك كمشتك، أنت اللي واقف هناك. شو مفكرين حالكم؟ ما تتحرك من مكانك، أو أقول لك شغلة، تحرك تحرك، لأنه كل ما أنت حتتحرك هيك أو هيك أنا أكشفك، حأجي ألقطك. سلام. Loser. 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 شو هاي؟ هرتني هري يا زلمة. وانا كمان. طب استاذ مين بعد في جوا؟ في حمودي. حمودي؟ يعني حمودي اللي ربح؟ اه. بس حمودي ما عمل شيء يا زلمة، بس قاعد من اول الفيديو، لا قاعد بس قاعد هيك ولا عمل شيء. خلينا نفوت نقول لك. تعال. طب ما خلص خلص، ما هو ضل اخر واحد، ضل اخر واحد. انتوا عم بتكذبوا علي. ما خلص هلا ماشي، خلص خلصت التحدي. حمودي واللي ضل هو حمودي. بس ليكي لحظة لحظة، يعني شو حمودي؟ حمودي ما نزلش على الارض بالمرة، بس طول من اول التحدي لهلا، من اول ما بلشنا الفيديو وهو قاعد هون على هاي الكنباي وما لا شو شغلوا مخكم؟ ما هو ما تحداش معانا، كيف يعني بده ياخذ الجائزة وهو ما تحداش، ما شارك بالتحدي؟ احمد بس انت قلت له ضلك قاعد ما تتحرك. لك قلت لك ما تتحرك، بس انه انزل العب معنا، ما كيف انت بدك تاخذ التحدي؟ طيب يلا خلص راح نعطيك الجائزة، تكرم عينك. طيب ماشي، حطوا like واشتراك لنا خلاكم زمرت لهم.